س- السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفه ديال الكحه مع الجو ديال البرد دابا دخل والكحه تكون كثيره. نقدم لكم هذه الوصفه راه فعاله 100% ومجربه مني. ديروا فيها الزيت ديال العود ولا زيت البلديه والثومه، اللي بغى يقشرها واللي ما بغاش غير يغسلها وينشفها. وما تنديروش غير 4 غير حيتاش انا ما بقاتش عندي كثيره، وغادي نجيب مازال الثومه ونزيدها للزيت. نديروا عرش ديال الثومه والزيت باش ما كانت الثومه كثيره راه تتكون مزيانه. تنجيبوا الزيت ونديروه في قرعه ديال الدجاج، تنديروا فيه الثومه الا غسلتوها خلوها نشفوها، حيت الا ما نشفتوها راه تتخسر. ملي ديريها في الزيت وتبقى لك واحد المده ويخسر الزيت، داكشي باش ديريها ناشفه. تنديروها في الزيت ديال العود، نسدو عليها ونخليوها مده طويله، مثلا شي سيمانه ولا هكاك. تطلق الثومه في زيت العود، ونبداو نشربوها وقت ما بغينا ننعسو. تناخدو منها شويه ونشربوها، راه مزيانه، راه فعاله 100%. تيشربوها الدراري الصغار والكبار وكل شيء. نتمنى الوصفه تعجبكم ديال اليوم. الى عجبتكم ديروا لايك واشتركوا في قناتي يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.